بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم إنك أنت العزيز الحكيم. يا مبيد يا ودود إنك أنت العزيز الحكيم. يا بعيد يا قريب إنك أنت العزيز الحكيم. يا حنان يا منان إنك أنت العزيز الحكيم. إن ربي لغفور رحيم. إن ربي لغفور رحيم. يا مصور يا مفيد إنك أنت العزيز الحكيم. يا مدبر يا شديد إنك أنت العزيز الحكيم. يا جليل يا جميل إنك أنت العزيز الحكيم. إن ربي لغفور رحيم. إن ربي لغفور رحيم. يا وكيل يا كفيل إنك أنت العزيز الحكيم. يا سلام يا مؤمن إنك أنت العزيز الحكيم. يا مجيب يا رقيب إنك أنت العزيز الحكيم. يا حسيب يا بديع إنك أنت العزيز الحكيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا.
سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب قوي عليه بدني بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتك أو احتجبت فيه من الناس بسترك أو وثقت من سطوتك علي فيه بحلمك أو عولت فيه على كرم عفوك. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا حي يا قيوم إنك أنت العزيز الحكيم. يا مبيد يا ودود إنك أنت العزيز الحكيم. يا بعيد يا قريب إنك أنت العزيز الحكيم. يا حنان يا منان إنك أنت العزيز الحكيم. إن ربي لغفور رحيم. إن ربي لغفور رحيم. يا مصور يا مفيد إنك أنت العزيز الحكيم. يا مدبر يا شديد إنك أنت العزيز الحكيم. يا جليل يا جميل إنك أنت العزيز الحكيم. إن ربي لغفور رحيم. إن ربي لغفور رحيم. يا وكيل يا كفيل إنك أنت العزيز الحكيم. يا سلام يا مؤمن إنك أنت العزيز الحكيم. يا مجيب يا رقيب إنك أنت العزيز الحكيم. يا حسيب يا بديع إنك أنت العزيز الحكيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت
وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب قوي عليه بدني بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتك أو احتجبت فيه من الناس بسترك أو وثقت من سطوتك علي فيه بحلمك أو عولت فيه على كرم عفوك. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم.